سلام حبوباتي، j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم بهاد la vidéo، مازالنا في سلسلة العروس اللي عجبتكم بزاف بزاف. اليوم جبت لكم الصابون لازم تديه العروسة في جهازها، وهذا الصابون فعالية تاعو رهيبة. انا سيت بزاف الصوابن بصح كيما هذا شوفوا بالقوة عجبني، راني شاريه منه 3. دوك نوري لكم بقالي شوية ويخلص لي. راني شاريه هاد الزوج وعندي بقالي شوية، هذاك راني نكملو ومن بعد نبدا من جديد. Alors هاد الصابون دوك شوية نهضروا عليه. لازم يكون فيه هاد البطاقة باش نعرفوا بلي original، ما تشوش contrefaçon، لازم original comme ça. لازم تكون هاد doré فيه لاصقه في الصابون. هو شوفوا ال packaging تاعو يهبل، شوفوا كيف داير. ولازم تستعمليه، هي العروسة لازم تستعمليه 3 شهور قبل عرسك، علاه ماشي نهار الاولاني اللي حتباني صح، مور شهرين 3 يولي وجهك يوحد لك la couleur تاع وجهك ويبدا يبها وجهك غير بشوية، ونهار ان شاء الله عرسك تولي كيما هاد الصابون وجه القمر. شتو اسم على مسمى. شوفوا واش فيه، قالك لكافة أنواع البشرة صابون وجه القمر لتبييض البشرة، صابون عشبي غني بفيتامين E وفيتامينات أخرى، فعال لتوحيد لون البشرة وإزالة الخلايا الميتة والتالفة وتبييض المناطق الحساسة الداكنة في البشرة. C'est quoi المناطق الحساسة؟ انت كي تروحي تدوشي ما تغسليش به كاع لحمك parce que يخلص لك. انت واش ديري؟ اغسلي غير المناطق الحساسة، وكل يوم كل يوم اغسلي به وجهك، ونهار تدوشي غسلي به المناطق الحساسة. Vraiment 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 même المناطق الحساسة يولوا بيوضا. بزاف العرايس عندهم problème، عندهم genre الكحوليه هذيك ودباغيتو، هذا ينحيها لك carrément. يتباع عند العطار ولا احنا نقولوا العشاب يتباع. شحال السعر تاعو؟ واقل يدير 45 حتى 50 الف. Mais كاين زوج، كاين contrefaçon وكاين normal. اني وريت لكم l'original، لازم تكون فيه هذيك البطاقة ال dorée، وال contrefaçon انا مازال ما شفتوش. وهدايا ما تشوش تاع الاردن ولا تاع الجزائر، الشرو تاع السعودية، هذا made in السعودية. اني وريت لكم كاع التفاصيل وان شاء الله تتقيدوا بها. البنات انا نخليكم وان شاء الله نصائح توعي يفيدوكم. ما تنساوش abonnez وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد تاعي، وديروا لي les commentaires باش تكبر قناة امل بيوتي. نحبكم بزاف بزاف.